الانواع النواظير اللي نشتغل في مركز الامراض الجهاز الهضمي هو الناظور المعده والاثني عشري، وهذا هو الناظور العلوي احنا نطلق عليه. طبعا هذا من اسمه، هو ناظور للمريء والمعده والاثني عشري، يشخص لنا الحالات اللي تصيب هذه الاجزاء من الجهاز الهضمي. مثلا وجود دواء للمريء، مثلا وجود قرحه بالمعده او بالاثني عشري، وجود التهابات، وجود ورم لا سمح الله. اما ناظور القولون فهو ناظور يختلف طبعا عن ناظور المعده من حيث الشكل والقياس والحجم، فهذا يستخدم لتنظير القولون، وكذلك يستخدم لتشخيص الحالات التي تصيب القولون، مثلا وجود جيوب القولون، مثلا التهاب القولون تقرحي، مثلا اورام القولون، زوائد اللحميه التي تصيب القولون. فكل الامراض اللي ممكن تصيب القولون نستخدم تنظير القولون وليس تنظير المعده. فناظور القولون هو لتنظير القولون، ويدخل طبعا عن طريق فتحه المقعد، فتحه الشرج. أما ناظور المعدة فهو لتنظير الجهاز الهضمي العلوي، المريء والمعدة والاثنى عشري، ويكون إدخاله عن طريق فتحة الفم.